اقول لك بابا حمادة سوى حادث هنا ببغداد. اي، وهسه هو يعني بالمركز اخذوه. يا مركز؟ ما ادري شو اسمه المركز. يا منطقة؟ بالحريه. شو وداه؟ بعد هيك نفتر بالسيارة وسوى حادث. هذا قوي؟ يعني ما ادري، بس هو الولد بقى هيك يعني صايع عليه واخذوه للمركز. يا ولد؟ ابو السيارة اللي حمادة دعمه. اي. اي. لا اختي، انت ان شاء الله تظلي، ما لي شغل، احنا نحلها. ايوه، هسه هذا الولد بابا وياي. شلونك ابويا؟ شلون صح؟ حياك الله يا حبيبي. انهجم بيتي يا ابويا، انهجم بيتي. يا ستار يا ستار، على السيارة الحديد يتعوض. ابويا التاهه راحت، التاهه بعد راح، انهجم بيتي. يلا اتدخل ابشر. اقول لك ابويا، انت شو تصير منه؟ اني ابوه. هسه انا هاي البنية ضالة بالشارع، ما نعرف انت تدز لنا الفلوس لو لا. اي ابشر، ايش عندك؟ اوريك، دز لنا 2.5 مليون. الله شاطر، ما جا اخذ منكم، هي تكلف 2.5 مليون. صح. اي، دز لنا انا نطلع من السجن، ما تدز لنا خليه بالسجن. صح، تدلل. هسه انا اجيك، هسه انا اخلص هيك بس ساعة واجيك. بابا كذب هذا لقاء، بابا كذب، انت حاليا مفتوح speaker، هذا لقاء. شلونك ابويا الغالي؟ ان شاء الله بخير. حياك الله حبيبي. وياك الاعلامي عمار الشامي، شو اخبارك؟